جميل تنشد ياهو بغيابك ابكي كل صبح ووقعت الدنيا. بالضيم يلي تنشد ياهو بغيابك ابكي كل صبح وقعت الدنيا. هو الفارق عيونه بعد ياهو يجي بعينه، ترى اللي ينكسر قلبه روحه تصير مسكينه. فراقك يا شريك الروح خلى بظهري سجينه، يعني شلون اخباري. كل عام وكل مشاهدينا مشاهدي العراقية الفضائية بألف خير، وأكيد مسابقات العيد بدت وياكم. أحمد صالح يكون وياكم والنبأ الموسوي. راح نكون اليوم الجائزة سيارة، بنهاية الحلقة راح تكون سيارة لإحدى مشاهدينا، راح تصير قرعة وبالأخير ينعلن الفائز ويستلم السيارة إن شاء الله من بعد العيد. نبوءة منورة اليوم ويانا، أكيد أنا طالع بطل حليب وهي طالعة زردة. كل عام وانتم بخير. كل عام وأنتم بألف احمد خير. ينعاد عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. إن شاء الله. كل عام وانتم بالف خير احبتي المشاهدين وين ما تكونوا، يا رب ينعاد عليكم بالصحة والسلامة يا رب. شهر رمضان راح وعدى بخيره وبحلوه وبشره، يا رب ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والسلامة، امين رب العالمين. آمين إن شاء الله. وتحية لقواتنا الامنية، حقيقة لولاهم ما نشوف الامان، حقيقة ولا نشوف العيد لولاهم ما بالضبط، ولا كان نشوف. شفنا فرحة العيد وفرحة الناس بالعيد، ونشوف الناس طالعين وفرحانين بالعيد. حقيقة نفرح اليوم نشوف عوائلنا طالعين بالعيد ودا يحتفلون بأجواء العيد، حلو هذا الشيء. إن شاء الله يا رغم رب اكو يدوم ازدحامات يعني. رغم اكو قطوعات بالشارع، لكن اكو فرحة. ويانا اتصال. يلا ناخذ ويانا علاء. لا، خذي عمي. من البصرة. خذي انت اول واحد. okay. ايامكم سعيدة. وأيامك وأيامك كل يا عام علاوي. وانت بخير خلينا علاء، نجيب ينعاد عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. والنصر الكثير في الموصل. امين رب العالمين ان شاء الله. بشرة تحرير الموصل ان شاء الله إن شاء الله. خلال هاي بالذات. اليومين نسمع فرحة وتحرير الموصل، امين رب العالمين. بس إن شاء الله. نريد دعواتكم حتى تنتهي هاي المعركة. شلونك علاء؟ علاء. علاء دا تسمعني؟ علينا صوتك علاء. اسمع اسمع. علاء مستعد مركز حتى تفوز ويانا 100,000 دينار عراقي؟ المثل يقول ردناك عون. ايش طلعت؟ طلع ردناك عون طلعت؟ نستعد ان شاء الله. okay، اذا تسمع السؤال ردناك عون طلعت؟ فتشي بالمصر. نعم؟ فرعون. صحيح. إيه! ألف مبروك لك علاء. اسمك دخل بالقرعة. نعم، أخذت هسه 100,000 دينار عراقي بالعافية لا، يمكن لا عليك. اليوم 100,000 لو بس. لو بس. ها 100 موجودة. إيه، موجودة ال 100,000 100 دينار. موجودة، على بالي بس يدخلون لا، على أخذ السيارة. 100,000 دينار عراقي، ومو بس هاي، دخل بالقرعة بسيارة بيجو 2017. طبعاً أحب أنوه اليوم نهاية الحلقة راح تكون سيارة بيجو 2017، مو بس هاي يومياً. لا، على بالي بس السيارة حقيقة. لا، لا. لا، لا، شيء جيد يعني. من هنا للخميس أكو سيارات، يعني يومي أكو سيارات، يعني من هسه كثفوا مسجاتكم. اي صرت حتى مصرية، كثروا مسجاتكم. يا أختي. يا أختي. من هسه كثفوا مسجاتكم حتى تاخذون سيارة بيجو 2017. وياك يلا. ريمة. خلينا ناخذ ريمة، يلا يا ريمة. السلام عليكم. وانتي السلام عليكم، كل عام وانتي بألف خير. وانتم بألف خير ان شاء الله، الصحة والسلامة. ان شاء الله. احنا الصوت دي وصلنا شوية بعيد جدا شباب. لا لا مو بس اريد صوت المستمعين دي وصلنا كلش بعيد. سؤال الثاني وياك. حتى ساعدها. وانتم بألف خير، ينعاد عايش بالصحة والسلامة ان شاء الله. ان شاء الله للجميع. ان شاء الله. يلا باو. رسام عالمي شهير يعد أبرز رسامي القرن العشرين ومؤسس المدرسة التكعيبية الفنية. من هو؟ فنان رسام؟ إيه، رسام رسام. عالمي. بيكاسو. واه! صحيح. أنا ما لا، أشتغل. صحيح، عاشت إيديك بالعافية. بالعافية، أخذتي 100,000 دينار. سيارات عراقي. الجمعة كلها. إيه، حلو. حلو. يعني يومية سيارة. يعني نطلب من مشاهدينا يدزون مسجات هسه، يبعثون هواي مسجات، 20 30 مسج 40، حتى تكون لهم فرصة ربح سيارة بيجو 2017. وبالضيم اليوم يا اللي تنشد. علي. اليوم نهاية الحلقة حتكون عندنا سحبة بمناسبة العيد، سيارة بيجو 2017. يلا نسمع فد شيء؟ يلا. خلينا نشوف شو سمعونا الشباب. يلا وقفي. نبأ. نعم، ويانا اتصال. شلونك صفا؟ شو اخبارك؟ كل عام وانت بخير، ينعاد عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. صحة وسلامة. شو اخبار الصفا؟ الحمد لله، انت شلونكم؟ والله الحمد لله، اذا انت بخير انا بخير. راح اتقرب لك يم الكاميرا حتى تجاوبين. okay. okay صفاء، سمعي، اكو مثل دائما نقوله: وين؟ مصائب عند قوم فوائد، مصائب قوم أخذنا. عند قوم فوائد. منو قال هذا المثل؟ يعني من القائل مصائب قوم عند قوم فوائد؟ الإمام علي. لا. اسم منطقة بغداد. لا. هلا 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 هلا. صفاء. يلا خمسة. صفاء. اي okay، دقيقة. هاي احسبش الخمسة ذولي. أوه. انتهى. شكرا انتهى. لك. okay صفاء، انت ما خسرتي، دخلتي ويانا بقرعة سيارة بيجو 2017. نهاية الحلقة يعني تعرفين. بنهاية الحلقة كل يوم قرعة، وإن شاء الله أنت فايزة وتاخذين السيارة. ويانا فراس. يلا يا فراس، تعال يمي، تعال يمي يا فراس. سؤالك ويوم احتمال تفوز ببيجو. سؤالك هو وين هو فراس؟ فراس. يا هلا حبيبي، كل عام وانت بألف خير. وياكم سعيدة. يلا سقط، اسمع سؤالك وتقدر تقرأ أيضا من الجو. سقط كركدين يزن 3 طن ببركة طين، كيف يخرج منها؟ سهل. ترى كل سهل، تحشيش. كل سهل. وقع كركدين وزنه 3 طن. بحيرة. شلون كنت انا اسميه قبل؟ اي بحيرة ما طين. وقع الطين. شلون يطلع منها؟ راح يطلع من عندها شلون؟ ها؟ 3 طن في بركة. طين. ايه. شلون يخرج منها هاي البركة؟ يخرج منها. ايه. يلا. يلا ترى. وزنه 3 طن. 3 4 ده يحسبون ترى الكنترول. 5. مع السلامة، بس انت ما خسرت ويانا، دخلت في قرعة. دخلت في قرعة نهاية الحلقة. 2013. اتصلوا شباب، اليوم اكو سيارة بنهاية الحلقة. نعم، ننتظر اتصالاتكم مشاهدينا حتى تفوزون ويانا 100,000 دينار عراقي. مو بس هاي، اليوم اكو سيارة بيجو مقدمة من شركة زين العراق سنة 2013. حلو. اكيد، ومع هذا كل واحد يفوز ويانا ياخذ 100,000. انا بالبداية عبالي بس السيارة، طلعت اكو كل اتصال 100,000 موجود. يلا شباب كثفوا الاتصالات، تليفوناتنا تعرفوها 900 933 35. نعم. 900 900 933 37. طلع عيدها انا بغير طريقة. ايوه. الارقام حتى تتصلون بها طبعا هي حصرا لمشتركي زين العراق، وايضا ال SMS هم حصرا لمشتركي زين العراق. الارقام هي 900 933 35، والرقم الاخر 900 933 37. اكيد كل واحد طريقته. اكيد طبعا هو. اما ارقام ويانا علي ابراهيم. يلا ناخذ علي ابراهيم، تعالوا يمي، وين علاوي؟ تعال تعال يلا. شلونك؟ علاوي كل عام وانت بخير. والله الحمد لله، شلونكم؟ شو اخبارك انت؟ امورك؟ والله بخير. بخير. مستعد تفوز ويانا 100,000 دينار عراقي؟ شلون؟ مستعد تفوز ويانا 100,000 دينار عراقي؟ واحتمال سيارة بنهاية الحلقة. يلا ان شاء الله. okay؟ ركز على السؤال. يلا. حتى تفوز ب 100,000 دينار عراقي، السؤال جدا سهل وبسيط. السؤال يقول: هو حساس جدا، إذا نطقت يموت لأن الصوت يقتله، فمن يكون؟ حساس جدا، هو حساس جدا، إذا نطقت يموت لأن الصوت يقتله، فمن يكون؟ أي صوت يقتله؟ أي صوت يقتله، لأن هو حساس جدا. حلينا لك اياها ترى. يلا. بدنا نعشر. شكرا لك. اكيد. يلا شباب. دخلت ويانا بسيارة بيجو بالقرعة، سيارة بيجو 2014. احتمال يفوز، احتمال يفوز. مع السلامة. ابقوا. يلا ازهر بالذيقار نورنا، يا اهلا وسهلا يا ازهر. اهلا بيك، شلونكم؟ كل عام وانت بالف خير يا ازهر. شلونك؟ شو اخبارك ازهر؟ وينك ازهر؟ قطع الاتصال ويا ازهر؟ انقطع الاتصال. ازهر تسمعنا؟ انقطع الاتصال. يلا لحد ما يجي اتصال اخر. اتصال زهير. زهير لو زهر؟ ازهر. ازهر. ازهر، سويتي زهير. عادي، نفس الاسامي، تشابه بالاحرف. يلا ازهر. شباب. عاود الاتصال حتى تفوز ويانا ب 100,000 دينار عراقي. طبعا مو بس هاي، يلا، رقمك وين؟ دخل بقرعه بسيارة بيجو 2017. ده هاي الكاميرا. يا هاي الكاميرا؟ آه، كاميرا. لعد اكيد اتصلوا اليوم ما تخسرون، لان اليوم يا اما 100,000 يا اما سيارة بيجو بنهاية الحلقه. حلو احمد، بالعيد وفرحه العيد تاخذ 100,000 دينار عراقي وتدخل بقرعه بسيارة بيجو 2017. كنا علينا نتائجها اليوم راسا فوريا. وعندنا خمس سيارات اليوم لحد يوم الجمعه، يومية سياره. وبالضيم يل تنشي. علي. يلا ناخذ اتصال، اريد انطي سؤال سهل. وينك؟ تعال، يلا تعال. يلا يلا، الاسئلة جدا سهله. اسئلة جدا بس ركزوا سهله. على الاسئلة تفوزون ويانا. والسؤال كلش سهل، يلا تعالوا بسرعه. سهل، سؤال جدا سهل. احكي لي على العيد شلونك؟ شو سويتي؟ ساعة تخططين؟ والله كله دوام. كله دوام؟ كله دوام. الله يساعدك. لا اكيد، يعني واحد بالعيد لازم احنا طبعا عيدنا دائما ويا مشاهدينا. اكيد طبعا، احنا يعني هي هاي فرحتنا. فرحتنا إنه ونحس نونس بالعيد مشاهدينا. نشوف مشاهدينا فرحانين، خصوصا اليوم نشوف مشاهدينا دا يتصلون كادر ودا يفوزون كامل ويانا. تارك عوائله حتى يكون لاسعاد وياكم. المشاهدين. اي والله. الله يعني بعد شلون يسوون؟ حقيقة يعني الله يساعد الكادر، موجود متواجد اليوم من الصبح لحد الآن. لحد الان. الله يكون يساعدكم. بعونهم. ايه، قسم والله الصوت عمي قسم والمصورين الصوت وكل ال SNG والمخرجين والمصورين كلهم والمعد، الله يساعدكم كلكم حقيقة. ساجين، كل عام وانتم بخير. براق العزاوي اليوم حبيب قلبي المخرج. هشام وليث، تحياتي. تحياتنا لهم. لكم. هنودي ابو كامرتي. هنودي فدوى. علاء ابو الاستديكا. علاوي الغالي. سنان ابو جيمي. ها. وسنان كاميران. كلهم. كاميران ابو جيمي. يلا شباب، اكيد التليفونات موجودة امامكم، بدها تطلع بالشاشه. اتصلوا بينا وفوزوا ب 100,000 وسيارة بيجو تخبل، سيارة بيجو تخبل. okay. سيارة 100,000 دينار عراقي يوميا، سيارة بيجو 2017 حتكون قرعة نهاية الحلقة. مو بس هاي، تتصلون ويانا تاخذون 100,000 دينار عراقي. حلو، عيدية تجيكم، بس تتصل وتجاوب على السؤال راح تاخذ 100,000 دينار عراقي وتروح تعيد بيها بالعافية. من هسه اقول خلينا نشوف من راح يتصل ويانا حتى ياخذ 100,000 دينار عراقي. واحلى تحية لاحمد اسماعيل وكراش، تحياتي لكم، كل عام وانتم بالف خير. اللي يشاهدونا هسه تحياتنا لهم. وبعثوا رسائل لنا. طبعا تحياتنا لكل شخص دا يشاهدنا، واتصلوا حتى تاخذون 100,000 دينار عراقي. الاسئلة جدا حلوة وسهله، احنا هدفنا انه تفوزون ويانا، خلينا لكم هاي الاسئلة السهلة والحلوه والبسيطه حتى تفوزون ويانا. حميد من كربلاء. حميد. تعال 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 حميد من كربلاء. هلا بك حميد، شلونك؟ يا سؤال نعطيه لحميد؟ 13 انا اعطيها؟ okay. يلا 13، وين حميد؟ حميد. حميد. السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك؟ شو اخبارك حميد؟ سلامة. صحة وسلامة لك حميد. ركز على السؤال، السؤال حيكون ويا احمد الصالحي، سؤال سهل وبسيط. يلا، قاضي يفرح عند تبادل الضربات بين اثنين كريم بنقاطه للضارب الاكثر، يعني واحد شو يسموه؟ بنتعارك هسه اني ونبأ. خلينا لك شو اياها. يسموه؟ يلا قاضي، شنو هذا القاضي؟ قاضي اريد اضربهم صدق. ها لا مو بوكس، لا القاضي. القاضي شو اسمه؟ اللي يحكم باللعبة. قاضي حكم. القاضي مو الحكم. مو الحكم، القاضي القاضي. شنو؟ قاضي مو الحكم، شو اسمه؟ هاي اللعبة شو اسمها؟ حكم حكم. اي القاضي لا، مالته شو القاضي شو يسميه؟ اسمه؟ هو قاضي؟ كملها. اللعبة شو اسمها اللعبة؟ قاضي اللعبة؟ حكم حكم. لا لا، خلينا مو نرجع حكم. والله يعني انت حليت اللعبة شو اسمها؟ اللي يكمشهم بالنص ويسوي هذا منو؟ بس هو مو هذا. خلينا لك اياها يعني يا معود. بعد منو هو تقصد؟ هذول يوقفون داير مداير الحلبة، يصيرون قاعدين هيك على ميز يباعون، شو يصير؟ هي okay هي اللعبة شو اسمها؟ هي اللعبة شو اسمها؟ ضيف له قاضي وابوك الله يرحمه. 1 2 3 جمهور جمهور. 4 5. والله يعني شو نسوي لك بعد؟ شو نسوي لك بعد؟ قلنا لك اللعبة شو اسمها، خلي عليها قاضي تاخذ 100,000 دينار عراقي. اي سؤال سهل. لا والله. والله كان هسه دخل. بوكسيات بيني وبين أحمد. بس هو ما خسر، حيدخل همينه بقرعه، تدخل بقرعه ويمكن تفوز بسيارة. يلا مشاهدينا ننتظر اتصالاتكم، ركزوا على الاسئلة، الاسئلة جدا سهلة وبسيطة واحنا تساعدكم، يعني هسه هذا السؤال حليناه انا واحمد الصالحي، يعني. نتمنى انه يفوز ويانا. وياكم بطل حليب وزرده. زرده هذا شو اسمه؟ درسي. مرقه مرقه. اكيد مستمرين وياكم، يعني مشاهدينا اتصلوا بنا من اي مكان راح حتى تفوزون تاخذون ويانا 200 دينار عراقي. 100,000. سيارة بيجو 2017. مقدمه منين؟ زين العراق. زين العراق. برنامجنا اليوم زين الناس، انتم بس بالعيد، okay؟ مسابقات العيد اليوم. يلا مشاهدينا ننتظر. يلا فله اخذيها. فله. فله فله. هناك امرتنا، شلونك فله؟ هلا بفله. وانت بألف خير، ينعاد عايش بالصحة والسلامة. شلونك شو اخبارك؟ فله. فله راح اساعدك مثلا بدون ما اسالك. سهل. مدينة اشتهرت بالبرتقال، يا مدينة. بس يعني قريبه بالعراق. مدينة بالبرتقال. ايه. مدينة عراقية. قري السؤال. مدينة عراقية برتقالها له ميزة. كلش قريبه. التي لا تضاهى. صحيح. صحيح. هي ما تطول ساعة ساعة ونص. ألف مبروك لك، فله أخذتي 100,000 دينار عراقي. ودخلتي بقرعة. دخلتي بقرعة سيارة بيجو 2017. اغنية الها. خلينا نسمع أغنية؟ اغنية حلوة يلا نسمعها. يلا. شو اسمها الأغنية حاول؟ ما اعرف. يا خالة يا أم هالولد، يا خالة يا قطعة من هذا الكبد، يبقى يحبني للأبد. ايش عجب؟ يلا اكيد مستمرين وياكم، وجتنا اتصال من رسل من بغداد، سؤال سهل جدا جدا. okay؟ ماخذ ال 100,000 دينار عراقي من هسه اقول لك. قبل ساعة قبل شوية كان واحد من اللي الصفة المطلوبة قاعد ضيف كان ببرنامج اللي قبلنا. والاغنية ما تكتمل الا الا بوجوده. وينها وينها؟ شو اسمها؟ رسل. رسل رسل. الو. هلا هلا رسل، تعال رسل، كل عام وانتم بألف خير. رسل خياله خاص قد يسافر بك للغيوم في ألهامه. نردد كثيرا ما يكتب لا سيما إلا الأغاني. قصدك المقدمة؟ لا سيما الأغاني sorry. رسل خياله خصب قد يسافر بك للغيوم في الهامة. نردد كثيرا ما يكتب لا سيما للأغاني. لا سيما الأغاني، صحيح. قالتها؟ الشاعر الشاعر. والله بطلة، والله بطلة. هم 100,000 وهم دخلتي بقرعة سيارة، انتظريني لا تروحين، اليوم نهاية الحلقة اكو قرعة واكو فائز بسيارة. حلو. يعني سوي شلغلغ. حلو. شنو تسوي؟ تعتبريها؟ شلغلغلغ. يلا مشاهدينا ننتظر اتصالاتكم حتى تاخذون 100,000 دينار عراقي. نعم. يلا الى حد نأمن الاتصال. الى حد نأمن الاتصال، okay. اليوم سيارته بس سيارة ابيض وابيض. اليوم اي سيارتي بلون شو اسمه؟ لون قميص. قميصك بلون السيارة. قميصي بلون السيارة. يلا فاصل ونرجع لكم بعد. شباب، رجعنا وياكم اكيد وبرنامج المسابقات. تحياتنا لامور الكيان حبايب قلبي، ربي يحميهم، لعلاوي. okay، آمين رب العالمين. عندنا اتصال. ويانا احمد. يلا. احمد من ازيك بغداد. ابو شهاب؟ وانت بالف خير، ينعاد عليك بالصحة والسلامه. اسئلتي ما اعرف وين اني. شلونك ابو شهاب؟ ابو شهاب تسمعني؟ اسمع كل زين. ابو شهاب سؤالك سهل وبسيط، يقول: نصفي عائم ونصفي غارق، انقل الناس والبضائع، منو؟ فشي نصه بالمي ونصه فوق المي، ياخذ الناس افراس والبضائع يجيبها. ها احمد؟ صحيح. الف مبروك لك. راح يطردوني من العراقية من ورا المشاهدين. الف مبروك لك، اخذت 100,000 دينار عراقي. مو بس هاي، انت دخلت ويانا بسرعة سيارة بيجو 2019، مبروك. وياك سحار من ديالى. يلا يا سحر تعالي يمي سحوره، راح تفوزين. بس انقطع اتصال ويا سحر، هذا حظي، طلع عينك علي. سؤال علي. خلاص والله. يلا مشاهدينا انتظر اتصالاتكم حتى تفوزون ويانا 100,000 دينار عراقي. مو بس هاي، واليوم عندنا قرعه سيارة بيجو 2017. من هسه دزوا مسجات، دزوا بعتوا رقم 1 الى 4560 حتى تاخذون سيارة بيجو 2017. bye bye. صالحي. تعال من السيارة تعال. اكيد اليوم اكو فائز راح يفوز بسيارة من السيارات الموجودة، راح يشغلها ويروح. بالعافية عليك. بالعافية عليه طبعا. شنو اكيد اليوم من كل قلبنا بالعافية عليه. قميصه ويا لون السيارة. بقى شلون اليوم القميص بلون السيارة، okay؟ ولون الابيض هذا يخبل، اقول لكم هي السيارات كلها لونها ابيض ولا شنو؟ ما اعرف، يمكن كلها لونها ابيض. حلو. سيد. يلا خلينا ناخذ اياد من بغداد. تعال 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 اياد يمي. يمك اياد عيني. ايه ايودي شلونك؟ حبيبي. كل عام وانت بالف خير ايود. وانت بالف خير، الله يرضى عليك يا حبيبي. يلا اياد سؤالك سهل. سؤالك كل سهل، فوز بسيارة وخلصنا وفوز ب100. يلا. لك لنا سيارة. يلا ان شاء الله تفوز اليوم. ان شاء الله. اسمع سؤالك، لو كنت سائق قطار خالي من الركاب، بالمحطة الأولى قعدت صعدت 2، وبالثانية 3، وبالثالثة نزلت 2، ما اسم السائق؟ لو شو اسمه؟ ما قاعد اسمعك زين. شو اقرا السؤال، اقرا. لو okay انت لو كنت انت سائق قطار والقطار خالي، أول محطة صعدت 2، وبالمحطة الثانية 3، وبالمحطة الثالثة نزلت 2، اسم السائق منو؟ دريت اسم السائق ترى، اسم السائق. حلينا لك اياها ترى. 5. نص صوت التلفزيون حتى لا ينقطع. والله بداية السؤال هو الجواب، كله سهل والله، ماكو اسهل منه. انت سائق قطار والقطار ما بي احد، اول محطة صعدت 2، والثانية 3. علاوي ليش ما يفوزون؟ علاوي ليش ما يفوزون؟ وبالثالثة نزلت 2، اسم السائق منو؟ براق عرفه فوق، مخرجنا عرفه. تحياتنا البراق. تحياتنا البراق العزاوي، مخرج البرنامج مالتنا، تحياتي لك، راح نزعلكم ان شاء الله ورا العيد. من البرنامج احب اعايد اهلي، هم كل عام هم بخير. كل عايد اهلي يلا عايد كملي كملي. مو بس هاي، وعايد حبيب قلبي هو وياي اول سنة بالعيد، غيوثي. ربي يخليه لنا. يا رب يخليه لك ان شاء الله. انا معايد اهلي كلهم وكل اصدقائي وكل اللي يحبونه. يلا ايه. يلا ويانا فاطمة. من هي؟ فاطمة وياك. فاطمة وياك. وياي. يلا فاطمة تعالي يمي، تعال تعال علاوي، شلونك؟ كل عام وانت بالف خير يا علاوي. علاوي فاطمة كل عام وياك. شلونك فاطمة؟ الحمد لله زينة. ان شاء الله تصيرين بعد احسن هسه اذا تفوزين، okay؟ يا سؤال سهل. 6. شنو ها؟ اسهل شيء. انا اخيك ولم تلدني امك، فمن اكون؟ وان لم تلدني، انا اخوك بس ما امك ما جابتني. الصديق. صحيح. يعني حتى الكنترول حتى الصوت جليل يصفق والله. الف مبروك الك فطومه، فزتي 100,000 دينار عراقي، بالعافية الك. واحتمال تفوزين بسياره، كل شيء يصير. هلا عذراء. ويانا عذراء، شلونك عذراء؟ عذراء عذراء شلونك؟ شو اخبارك عذراء؟ وينه؟ الهومي. امورك؟ عذراء. نعم. عذراء، السؤال يقول: من القائل مصائب قوم عند قوم فوائد؟ شاعر هو. معروف. مصائب قوم عند قومي فوائد منو؟ نسهل لها، شو تقولون لو لا؟ اختيارات. شاعر شاعر شاعر. لا بالعكس. هاي شاعر. متنبي. كم فوز صار عندنا استاذ جليل؟ مبروك، فزتي ويانا بالعافية. 100,000 دينار عراقي. مو كل جمعه نروح له، ردت اقول كل جمعه نروح له، تعرفون والله كل جمعه نروح له. الف مبروك لك، بالعافية حبيبتي عذراء. مو بس هاي اسمك دخل ويانا بقرعه سيارة بيجي 2017. تعال بيش نسوي قرعه شباب؟ السيارة طبعا نهاية البرنامج. يعني نلحق هسه ساعة بيش؟ هسه بعد نص ساعة يمكن. لا لا شلون نص ساعة؟ بعد ايه جيد جيد جيد. مشاهدينا كتبوا مسجاتكم، تقريبا بعد نص ساعة راح نجري القرعة سيارة بيجو 2017. تسمعي الاغنية، تسمعي الاغنية، خير اموت عليها هاي. عاشت ايديك يا ابو الصوت. اموت عليها، غير اموت عليها. هذا سمع حمدان، سمعتها؟ اي بس مقطع واحد اسمع. خلينا نسمع من طربنا. نسوي سناب؟ يلا. خلينا نصور سناب شباب. لو جيت لا حلو حلو. يبدعون جماعتنا بالصوت. لا جديدة هاي؟ حرامات بتستر علينا. يعني كوكتيل اغاني سووا لنا اياها عشان اليوم. الله الله. اكيد رجعنا لكم شباب ويا مسابقات، وهسه اكو واحد اللي يصور سناب من المشاهدين. وينه؟ صور ابدي. يلا كراش. 1 2 3. كراش. قبل ما ناخذ اتصال، تحية خاصة لكراش واحمد اسماعيل، صورها من سناب ونزلها يلا. تحياتنا لهم. ويانا اتصال. الو. هم راح تاخذين شيء؟ لا لك. تعالوا وينكم؟ منو عباس؟ عباس. عباس منين؟ من النجف، على راسي عباس من النجف. كل عام وانتم بخير. عباس شو اخبارك؟ عباس. عباس تسمعني؟ هلا. عباس. كل عام وانتم بخير. اهلا وسهلا. عباس ما راح نسألك سؤال وما نخليك تفوز ويانا اذا بس نص صوت التلفزيون. نص التلفزيون بداعة امك. عباس نص صوت التلفزيون. عباس ترى ينقطع. راح ينقطع الاتصال. راح ينقطع. نص صوت التلفزيون. راح ينقطع. انقطع الاتصال. مشاهدينا اترجاكم اول شيء، اول ما تتصلون علينا بالبداية اعطونا اسمكم الثلاثي للكنترول، من تتصلون علينا ويتحول الاتصال النا اسمعونا من التليفون. نفس صوت التلفزيون. ويانا منو؟ وفاء. وفاء من الحلة. وفاء من الحلة، نريد اسمك الثلاثي. انقطع الاتصال. وهننقطع من وفاء. شباب عبوا شوية، عبوا رصيد. okay مشاهدينا اول شيء عبوا رصيد حتى لا ينقطع الاتصال، والشغله الثانية نص صوت التلفزيون، واول ما يفتحون عليكم خط بالكنترول انطوهم اسمهم الثلاثي حتى يتحول لنا الاتصال رسم ونسالكم وتفوزون 100,000 دينار عراقي. يلا ننتظر اتصالاتكم. اسمع الاغاني زي بدعوا. تحياتنا لابو الصوف على هاي الاغاني الحلوة. ليث، هذا ليث؟ ليث وهشام. الشومي. عاشت ايدكم. الشومي ما شفته اليوم. عاشت ايدكم على هاي الاغاني الحلوة. عاد نشوفك حتى نعايدك. صوروا استدي كان. ليث تسمعنا؟ ليث؟ ليث؟ ليث تسمعنا؟ ليث تريد اغنية ما ردلي. ويا الاتصال؟ هسه بالجو شنو؟ هسه بالجو احنا عمي اكيد. تحياتنا لبكر الحنيني اللي دا يسجل الحلقة هسه. تحياتنا وراح تنشر على اليوتيوب. على اليوتيوب او والفيسبوك ان شاء الله، وشاهدوها بحساباتنا وبحساباتنا. حارث من الديوانيه، انت منو قاعد تحضر وياي؟ حارث تعال حارث حبيبي. حارث وياي؟ حارث. هلا بحارث. بدك تسمعني حبيبي؟ كل عام وانت بخير. وياك. كل عام وانت بخير حبيبي. كل عام وانت بخير. بتسمعني؟ ايه سامعك. يلا. مدينة عراقية اشتهرت بطيبة أهلها والدارمي. عندهم شنو؟ الدارمي عندهم لا إجارة. يعني هم أهل الدارمي. ها؟ عيدة. مدينة عراقية اشتهرت بطيبة أهلها والدارمي عندهم لا يجارة. محافظة عراقية قريبة من بغداد. 5 اوف سألناك على مدينتك. ويانا اتصال حسين. وهي الاغنية كلماتها شوي. ويانا اتصال، ويانا كريم. شلونك كريم، شو اخبارك؟ يا انت سعيدة. وياك، شلونك؟ وايامك. الحمد لله، رحم الله والديك. امورك؟ والله زين الحمد لله. اذا تسمعني؟ الو، اذا تسمعني؟ الو، okay. ينزل من الغيمات بشجاعة تحسب له روحه معلقة بحبال وخماش خاص، يهبط من 1000 كيلومترات. منو؟ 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 ينزل من الغيمات بشجاعة تحسب له، ينزل من الغيمات بشجاعة تحسب له، روحه معلقة بحبال وقماش خاص، يهبط من آلاف الكيلومترات. المظلي. ها. ويانا اتصال. الو، يلا ويانا اتصال. تحية لكل مشاهدينا بامريكا ألو، اللي يشاهدونا مرحبا. بالانترنت. شلونك؟ جميل. منو ويانا؟ حيكون وياك السؤال. يلا. okay. منو، شو اسمها؟ منو ويانا؟ فائزة. فائزة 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 ان شاء الله فائزة. فائزة ويانا. فائزة يا سؤال؟ ان شاء الله. فائزة كل سهل سؤالك. okay. okay. لديه 88 مفتاح لكنه لا يفتح اي قفل، فما هو؟ 88 مفتاح بيه. نساعد؟ نعم. ساعدنا، اي مشكلة ساعدنا. فائزة لديه 88 مفتاح لكنه لا يفتح ولا قفل. ماكو يعني خيارات؟ حلينا ترى، انتهى الوقت. مع السلامة فائزة. okay، انت ما خسرتي ويانا، دخلتي ويانا بقرعة سيارة بيجو 2017. بعد قليل راح نجري القرعة وان شاء الله انت الفايزة. مشاهدينا بقى وقت قليل على اجراء القرعة، ركزوا، دزوا مسجات هواية، دزوا مسجات هواية حتى تكون لكم فرصة تربح اكثر سيارة بيجو 2017. يلا مشاهدينا، يلا يا مشاهدينا بقى وقت قليل على اجراء القرعة، وبعثوا مسجات لا تنسون. يعني هسه 20 30 message. ويانا مريم. يلا يا مريم. انقطع مريم، انقطع الاتصال. يلا يا مشاهدينا كثفوا مسجاتكم، بقى وقت قليل على سيارة بيجو 2017. ومن هسه نقول بالعافية منو راح ياخذها. وياك عبد العزيز على كاميرا هنودي. يلا يا عبد العزيز. شو مكاني؟ sorry. الو، هلا عبد العزيز. عبد العزيز شلونك؟ نريد الفوزه. الحمد لله بخير. ويا هسه ويا الجيمي. شو اخبارك؟ عبد العزيز. عبد العزيز سؤالك سهل. عبد العزيز رجعنا. عبد العزيز برا خبلتني. عبد العزيز لا تسمعني؟ عبد العزيز ركز على السؤال. يلا السؤال راح يكون ويا احمد الصالح، السؤال سهل وبسيط. سقط كركدين. يزن 3 طن ببركة طين، شلون راح يطلع من عند هذا الكركدن؟ كركدن وزنه 3 طن وقع بحفرة مال طين، شلون راح يطلع من الحفرة؟ ايش راح يطلع؟ يلا عزيز، عبد العزيز يلا. صحيح. ألف مبروك، فزت ويانا 100,000 دينار عراقي. مو بس هاي، شفت القرعة اسمك شباب؟ دخل ويانا قرعة سيارة بيجو 2017. أنا مستعجل. مشاهدينا بقى وقت قليل لإجراء القرعة سيارة بيجو 2017. اليوم راح تكون سيارة، وباكر عقبه لحد يوم الجمعة يومية سيارة. ويانا محمد خليل. يا هلا بيك محمد. هاي وين يا كاميرا؟ هاي كاميرتنا. محمد شلونك؟ اهلا وسهلا، كانتم بخير. نشوف سؤاله سهل. محمد سؤالك سهل وبسيط. قاضي يفرح عند تبادل الضربات بين اثنين، كريم بنقاطه للضارب اكثر. الو. قاضي يفرح عند تبادل الضربات بين اثنين، كريم بنقاطه للضارب اكثر. منو يا قاضي؟ ترجع لي ترجع لي. ويانا مصطفى من بغداد. مصطفى حبيب قلبي، كل عام وانت بألف خير. بخير. شلونك مصطفى؟ شلونك صفاوي؟ الحمد لله، شلونكم؟ مصطفى السؤال راح يكون ويا احمد الصالحي. يلا يا اخر دقيقة وياك لازم تفوز. اسمعوا اسمعوا السؤال، سؤال جدا مهم، اسمعه. لبوا نداء فتوى الجهاد الكفاري الكفائي وطردوا الارهابيين من معظم مدننا بمساعدة باقي الصنوف وتضحياتهم لا تنسى. ناس دائما نوجه لهم تحايا احنا. ناس يحررون ابطال، يحررون الموصل هسه. ويا قواتنا الامنية. ويا قواتنا الامنية ويا الجيش. مع الشرطة. لا. بدأوا قبل فترة ودا يسوون هسه تضحيات، لبوا نداء المرجعية. منو؟ فتوى الجهاد الكفائي. منو؟ رجال؟ سؤال سهل وبسيط. شو اسمه؟ الحشد. ابطال الحشد، تحياتنا لابطال الحشد الشعبي. تحياتنا لابطال الحشد الشعبي. هسه بعد ما ناخذ اتصالات مو؟ راح نبدي بالقرعة. نبدي بالقرعة شباب. شو حنسوي القرعة؟ شو وين شو اسمه؟ وش عندك وش عندك وش عندك قاعد بقلبي يا ابو الله. ما تكون بنت. ما عندكم بيت. يا الله. ها؟ لا مو هاي مو دا اقول ليش. دخنا والله. يلا شباب شو نسوي؟ وش عندك وش عندك وش عندك قاعد بقلبي ما تكون بيت. عندك قاعد بقلبي ما تكون بيت. عندك قاعد. شباب الارقام بدت هنا، راح يوقف ضربه الحظ على رقم معين. العفو، فلاح الصرحي من قسم الاعلان العراقي، الاعلام العراقي، الاعلام التجاري من شبكة الاعلام العراقي. نعم، هو اللي يسوي هسه القرعه، مو احنا ولا الكنترول. وراح نعد. يلا يلا. ايه. يلا نبدي. 10 9 8 7 6 5 4. هاي كم واحد خسر خطير؟ 3 2. يبول واحد يمي ما اقوله اوقفوا. حضر نفسك. يلا. ما نعرفهم. 1. واو، سيارة فاز. الرقم الفاز ويانا بسيارة بيجو 2017. ركزوا على الرقم. يا ريت تكتبوا الكنترول اذا يمكم. 0 7 8 0 97 41 67 8. هذا شخص الفاز ويانا بسيارة بيجو 2017. هذا ضربة حظ، هي ضربة حظ، هي كان هذا اختيار من الزميل فلاح الطرحي، ونتمنى انه يتصل بالرقم الخاص اللي دائما نكتبه ايضا موجود اسفل الشاشة. اتصل بينا حتى نثبت اسمك لما نعرف اسمك. نعيد الرقم مرة ثانية. يلا. 0 7 8 0 97 41 6 okay 67 8. اكيد هذا الرقم 0 7 8 0 9 7 4 1 6 7 8. اذا واحد من المشاهدين دا يشوفنا خلي يخابر خطيه هذا الرقم، يقول ترى انت فزت بالعراقيه سيارة. الرقم الفاز ويانا سيارة بيجو 2017 اليوم. بالعافية عليك. بالعافية والف مبروك، وكل عام وانت بالف خير. وعلى اعلان المضغوطين. فاز ويانا. طبعا مو بس اليوم اكو سيارات، باكر اكو سيارة يومية، وعقبة حد يوم الجمعة، عقبه حد يوم الجمعة عندنا سيارات يومية. كثفوا مسجاتكم من هسه، دزوا مسجاتكم الباكر حتى تاخذون سيارة بيجو 2017. وصلنا لختام حلقتنا ترى. خلصنا؟ ايه. لا والله. ايه. يعني خطير الكادر كله يصير حيروح لاهله. اي حيروح. صدق والله. ايه. يلا مع السلامة مشاهدينا. هذا البرنامج برعاية زين العراق.